Halo? Are you ugly on purpose? دم دي دم دم سكاي فوكس. ماينكرافت ما قد تكون أشهر وأنجح لعبة في التاريخ دلوقتي، رغم أني ماليش فيها خالص ولا مرة لعبتها، بس حتى أنا ما أقدرش أهرب منها وتفضل ورايا في بعض فيديوهات اليوتيوب اللي فيها باركور ماينكرافت للمونتاج. ولما سمعت إنها يكون ليها فيلم قلت أوكي، ولكن لما سمعت إنها يكون لايف أكشن قلت اوكي. يعني حاليا اي حاجه ممكن تتحول لفيلم، يعني تعرفوا ان هيكون في واحد لسكيبدي تويلت. ليه كده يا جماعه؟ ولو قلت له اعمل له مراجعه اقتلكم من الاخر قبل بقول لكم دلوقتي. بس من فتره نزلت صوره تشويقيه او اول لمحه البتاع ده، شفنا فيها شكل الخروف وكريبر واكيد ستيف واللي هو جاك بلاك، يحسوا لسه صاحي من النوم ودول تيشيرت ازرق ويه خلصنا ستيف. بس نمشي الحال، ممكن الفيلم نفسه يكون شكله حلو وخطير Oh my goodness! اوكي الفيلم ده يا جماعة شكله مريح جدا. واو، اللايف اكشن مع العالم الكرتوني مش لايق نهائي. من الواضح انهم واقفين قصاد جرين سكرين كبيرة وبس، عارفين شكلهم زي بعض سكتشات تمثيلية على اليوتيوب بس بجودة او ميزانية اعلى شويتين للانيميشن. طبعا ستيف هو مجرد جاك بلاك بتيشيرت ازرق، هتعبوش خالص في اللبس ده، وانا معرفش ازاي بس انا حاسة او حتى شبه متأكدة ان الكوميديا تكون سطحية وطفولية جدا. انا عارف ان اغلبية الجمهور بتاع ماينكرافت ناس صغيرة، بس على الاقل احترموا عقلية المشاهدين التانيين، لان في ناس من كل الاعمار بتحب اللعبة دي، بس شكلهم مركزين على الصغار بس منهم، يعني مش فيلم عائلي زي اغلب افلام الانيميشن مثلا. وتصميم الشخصيات التانية غريب بشكل ما ظنوش حلو، بس في نفس الوقت مجرد شخصيات ماينكرافت بس بتفاصيل واقعية، كل حاجة مربعة عشان ماينكرافت، بس الواقعية مش لاقي عليها، مش عارف المفروض اتعامل معها ازاي يعني. لكن الانيميشن نفسه مش التصاميم يعني مش سيء، يعتبر حلو، بيفكرني بحاجة زي فيلم ماريو ملون وجميل وحلو. المشكلة الكبرى والكده يعني في الممثلين اللايف اكشن اللي لا ينتموا للعالم ده بتاتا. وتعرفوا حل بسيط جدا للمشكلة دي، انك تخليه كله انيميشن والممثلين يكونوا مؤدين اصوات للشخصيات اللي تمثلهم، وبوم حلت المشكلة. بما ان القصة بنسبة 99% عبارة عن مجموعة من الناس دخلوا عالم اللعب بالغلط، واو ايش هذا، فخليهم قبل ما يدخلوا العالم يبقوا لايف اكشن عادي ممثلين، وبعد ما يدخلوا يبقوا السي جي اي نفس شخصيات ماينكرافت. واكيد نفس الموضوع حصل لستيف، اظن دخل ما عرفش يطلع مثلا، غالبا حاجة زي كده برضو. ده كان هيكون احسن بمراحل، وعلى الاقل هيبعد عدم الانسجام الرهيب بين لايف اكشن والسي جي اي او الانيميشن. هديكم مثال سريع، افلام سونيك. حلب سونيك ياب عارفة اسكت، بس هو نموذج مناسب لازاي تدمج لايف اكشن وشخصيات سي جي اي، كمان لان في ناس كتير شبهت الشخصيات التصميم الاول ليه، وياب انا شايفة وجه المقارنة. بالاول سي جي اي في عالم سي جي اي مش تحس باي مشكله، كل سي جي اي في بعضه، وبعدين سي جي اي في العالم الحقيقي في الاغلب كويس، ممكن تحس بالغرابه لو الاثنين تفاعلوا مع بعض، زي مثلا واحد يشيل شخصيات سونيك او حاجه كده. ولكن بيساعد في الموضوع استخدام مجسمات للشخصيات حقيقيه، يعني عشان تدي جانب واقعي للممثلين يتكلموا الحاجه مش بيتكلموا الهوا، وتساعد برضو في دمج السي جي اي على ارض الواقع بشكل اسهل. واخير ممثلين في سي جي اي، ولكن زي ما انت شايف روبوتنيك في عالم الفطر احلى بمراحل من الاعلان ده كله غالبا الفيلم. طب ليه؟ لان ببساطه ما كانش الموقع اللي بيصوروا فيه كله سي جي اي، في العناصر الاقرب ليه اللي ممكن يتعامل معاها فعلا كانت حقيقيه، وما بعدها سي جي اي، فده بيساعد اكتر في النتيجه النهائيه انها تبقاش غريبه قوي. لكن هنا اتحدى انهم يستخدموا اي عناصر حقيقيه، هي بالكتير جرين سكرين وموظفين منهكين للمؤثرات الواقعيه وبس في الماينكرافت. في النهاية البتاع ده مش هينتهي على خير حتى لو عدلوه، ما انا برضو متأكدة انهم مش هيعملوا. فعندي شعور كبير ان القصة نفسها تكون مريعة او على الاقل متوقعة وعادية جدا، اسهل فكرة انيميشن ممكن تفكر فيها. وبس يعني حبيت اتكلم عن الاعلان ده لانه ليه لا. بالمناسبة برضو في اعلان لفيلم جديد لباد جايز نزل النهاردة ولا امبارح، بس بما انه هيكون على نتفليكس واضح انه هيكون موجه للاطفال بشكل رئيسي مع ميزانية اقل بكتير.
والفيديو الجاي ان شاء الله هيكون رسم وتصميم عن حاجة ليها علاقة بسبيستون، فكرة يعني عندي من زمان، وبعدها هنرجع للمراجعات واللي انتوا بتحبوه كلكم، التنمر. هبقى استاذ فيديوهات على الاقل، اظنهم هيعجبوكم جدا او يمكن لا، معرفش. واخر حاجة، هل عجبكم فكرة اخر شورت اللي انا عملتهم؟ باختصار لو في حاجة عايزة اتكلم عليها بس مش عايزة اعملها كفيديو طويل فهخليها الشورت سريع. ولو حبيتوا الفكرة دي او شايفين في حاجة محتاجة تعدل فيها فياريت تقولوا لي تحت، وبالمرة اعرف رأيكم على الاعلان المريع ده. وبس كده، دي كانت ردة فعلي ومع السلامة. Who the fuck did your hair? What? Nah, I'm on the phone.